فين هي؟ فين هي؟ شكون؟ اللي وسخات لينا وجهنا في الدوار. سكران عاوتاني. سير غسل حالتك وتباني الفوق. ابا واش سمعتيني اش كنقول؟ ولد المحجوب هذا. هو هذا ولد المعطي. قالوا لي حط عينيك على بنت الجلالي وبغيتي تتزوج بها. انت شغلك؟ اه شغلي، حيت دابا خطيبتي ومن القدام غتولي مرتي. هذاك هو النهار اللي ما تحلمش بها ولد المعطي. ياك شكون اللي غيمنعني؟ انا. شوف ولد المعطي، والله ما فرقتي عليك ليلة حتى غندخل عليك الحبس، واش فهمتيني؟ طاوية يا طاوية، نهار تزوجت بيك حيت انت مثل الاصل. قلت هذه هي المراة اللي غندير معاها التريكه، هذه هي المراة اللي غتربي ليا ولادي احسن تربيه، تربيهم على الحشمة والحياء والاحترام. قولي لي الضاويه. نعم الحاج. كنت عارفه بلي ليلى كتلقى مع ولد المحجوب مورا ظهري؟ يهديك الله الحاج، الدريه راه باقا صغيرة ما كتعرف اش كدير، وزيدون ياسين راه ولد عمها كيبغيها وكيحترمها. ولد عمها؟ ولد خلا عشتك وعشتها. اما انا قطعت علاقتي بيه من نهار تبع الزو والنشاط وفضل عليا ولد الشيخه، وداك اللي كتقول عليه ولد عمها وكيحترمها هذاك هو الدودة اللي لح ليا المحجوب باش تاكل ليا غلتي وزرعي. ياك ليلى تبيعي بوك على قبل ولد الشيخه. الحاج الدري راه ما بدنبو والو، الا كان باهم مخيبين هو راه ماشي بحالهم. بحالهم قال لك. داكشي اللي ما قدرش يديه باه بالدراع بغا يديه هو بالحيله. لا با ياسين كيبغيني، اخر همه هي الارض. واش حنا نبغيو بعضياتنا ولا خاصنا نكرهو بعضياتنا حيت انت باقي عايش في الماضي؟ سد فمك لا غادي نهرسو لك. مصطفى خليها عليك. واخا بنتي، واخا بنتي، من اليوم عمرك ما عاد تعذبي داك الباب. ماكلتك وشرابك اجيبهم لك عقيه حتى لعندك. الضاويه.